Salam alaikum, bonjour et bienvenue. Aujourd'hui, nous allons voir des évaluations avec les élèves de 4e année pour le projet numéro 1, c'est notre quartier. Donc, on commence par la première évaluation. Donc, اليوم راح نوريلك كيفاش راح تحل le sujet في السنة الرابعة بأسهل طريقة وبطريقة مبسطة وتنجح إن شاء الله فيه وما دير حتى خطأ. دونك عليك غير تتبع attentivement. اول حاجه ديرها انه لازم تقرا مليح لو تكست تاعك. دونك يفو بيان لير، نقرا مليح النص مره مرتين ثلاثه حتى نفهموه. دونك اول حاجه نلاحظ بلي النص تاعي عنده عنوان ان تيتر، هذا العنوان ولا لو تيتر مون بو كارتيer. J'habite dans le quartier أحمد زبانة. ديجا أول معلومة هنا هزيتها أنه لو كارتيer اسمه أحمد زبانة à côté de la gare بجانب المحطة. Il y a aussi يوجد كذلك une mosquée مسجد une école مدرسة et un joli jardin وحديقة جميلة. جولي معناها جميل. mon quartier الشارع تاعي مون يعني تاعي أنا. ديجا هنا نلاحظ بلي عندي ان بوسيسيف اللي هو مون يعني حاجة تخصني أنا. et grand كبير، grand معناها كبير et très propre نظيف جدا. propre معناها نظيف، très معناها جدا جد نظيف، très propre. تقرا دونك النص تاعك مليح، تفهم الكلمات اللي فيه. جابيت معناها أسكن dans le quartier، le quartier معناها الشارع. أحمد زبانة، تشرح مليح الكلمات تاعك. بعدها تبدا الأسئلة. A compréhension de l'écrit. دونك في الورقة تاعك انت تاع الإجابة راح تكتب compréhension de l'écrit، تكتب A compréhension de l'écrit. بعدها تكتب رقم السؤال رقم 1. ديما تكتب رقم 1 ولا كي تجاوب تكتب رقم السؤال. لكن تجاوب عطاوكم يجاوبوا مباشره على لو سوجي كيما هنا راكم تجاوبوا مباشره. بصح لكن قال لك دير على دبل فوي ولا في الورقه مزدوجه، دونك ما تنساش تكتب رقم السؤال. كومبليت اكمل. لو تيتر دو تكست اي عنوان النص هو. ما هو عنوان النص؟ احنا كيما بدينا نقرا وقلنا باللي عنوان النص ها هو يجي الاول وحده من الفوق خلاه، ما يجيش تابع للنص الداخل، يجي وحده من الفوق ويجي عادة يجي في وسط السطر. هذا هو العنوان، هذا هو لو تيتر. دونك انت هنا راح تكون فاهم واش معناها كلمة لو تيتر. داكوغ، لازم تكون عن بالك باللي لو تيتر هو العنوان. لو تيتر دو تكست تاعك قلنا سي مون بو كارتيer. دونك تنقلو كيما راه بكتابة جميلة واضحة. فوالا، وما ننساش نحط لو بوين على فان. دونك كيما هكا راني جاوبت لو تيتر دو تكست اي مون بو كارتيer. دوكا نروح للسؤال الثاني. ريبون اجب باغ فري او فو، بنعم بصحيح او خطأ. فري معناها صحيح وفو معناها خطأ. دونك هذو ثاني تحفظهم. فري معناها صحيح وفو معناها خطأ. هذو لازم تحفظهم الكلمات هذو. كي تلقى فري معناها صحيح، كي تلقى فو معناها خطأ. معناها راح يعطيك جملة، الجملة هذه انت راح تفيريفيها في النص وتشوفها لكان صحيحة راح تحط لها فري ولا كان خاطئة راح تحط لها فو. مفهوم؟ دوك تقرا الجملة تاعك. جابيت دون لو كارتيer عميروش. تهز الجملة هذه تاعك تروح تفركت عليها في النص باش تتأكد منها لكن صحيحة ولا لا. واش كتب لي هو جابيت، وديما نبداو نبحثوا من بداية النص. بداية النص هاي ديجا الجملة تاعي نفسها. جابيت دون لو كارتيer. دون لو كارتيer هنا قال لي عميرو. شوف النص كاين أحمد زبانة.
دونك هذه الجملة راهي غالطة. عامروش ماهيش عميروش. لو كارتي ماهوش عامروش. لو كارتي سي أحمد زبانة. دونك هنا دير فو، راح تكتب خطأ. داكوغ. دونك الإجابة تاعك راح تكون فو. نروحو للسؤال الثالث. entoure les mots de la même famille. لازم تكون عن بالك واش معناها les mots de la même famille. قريتوهم ديجا في القسم. les mots de la même famille هما الكلمات اللي عندهم نفس الحروف. donc entoure les mots de la même famille que jardin. يعني راح يعطيك مجموعة تاع كلمات. ها هي journal, jardinier, jardiner. وانت tu vas entourer. مادام قالك entoure les mots معناها راهو اكثر من كلمه. ما قالكش entoure le mot. دونك انت تنتبه. هنا السؤال فيه فهم السؤال نصف الجواب. هنا قالك entoure les mots. دونك قالك entoure راح يكون اكثر من كلمه. de la même famille que jardin. هاهم الكلمات قلنا journal, jardinier, jardiner. وراهم الكلمات اللي عندهم نفس الحروف تاع jardin. جورنال لا. دونك جورنال خاطيه. جارديني ها هي الاولى. واش قال لي هو اونتور. اونتور معناها احط. رايح ندور اونتور جارديني لانه عندها نفس الكلمات نفس الحروف تاع جاردان. وزيد اونتور جارديني لانه عندها نفس الحروف تاع جاردان. داكور. دونك راح tu vas entourer deux mots. راح تدور جاردينيي وجارديني. أو كاين فرق بيناتهم. جاردينيي هو الشخص اللي يخدم في البستان، وجارديني هي البستنة ولا الفعل. جارديني سي لو فيرب وجاردينيي سي لو نون. داكوغ. السؤال الرابع. دون لو فيمينا. أنا هنا ننتبه طول كلمة لو فيمينا. الفيمينا معناها المؤنث. كنا أنا عم بالي بها قريتها ديجا في الدرس من قبل ودرت عليها تمارين. دونك لو فيمينا هو المؤنث. دو نون سولينيي. سولينيي يعني الكلمة اللي سطرها لي. نروح نقرا الجملة ونشوف وين الكلمة اللي سطرها لي. لو بولونجي اي كالم. سطر لي غير لو بولونجي. دونك انا نمد الفيمينا غير تاع الكلمات المسطرين لو و بولونجي. لو الفيمينا تاعها هو لا. داكور. و بولونجي نعاود نكتب الكلمة تاعي. وحنا هذه قريناها ديجا بلي الكلمات اللي يفضوا ولا يخلصوا ولا تنتهي الكلمات التي تنتهي بالاو ار كيف دير الفيمينا تاعها. نزيد لو او تاع الفيمينا وما ننساش لاكسون غراف سور لو او اللي قبل الار. دونك حنا درناها القاعده هذه. تو لي نون كي فينيس باغ او ار كيفاش يديروا الفيمينا تاعهم. جو غارد لو او ار j'ajoute je rajoute le e du féminin et je n'oublie pas l'accent grave sur le premier e. دونك هذه القاعده تحفظ. وحاول القواعد تاعك الاخرين كل صغرهم ديرهم كيما او ار تولي ار avec accent grave. والقواعد الاخرين حاول انك تصغرهم هكا على شكل قواعد صغيره باه يسهل الحفظ تاعها. تقدر ديرها حتى في كناش. تحط كناش صغير ودير فيه هذه القواعد هذو الصغار باش تسهل عليك انك تحفظها. دونك لو فيمينا تاعها هو لا. و بولونجي سي بولونجير. نزيد الاو تاع الفيمينا والاكسون غراف. هكا راح ندير نص نقطه هنا ونص نقطه هنا وندير النقطه الكامله. نروحو دوكا للسؤال الخامس. كومبليت بار. اكمل بي avant ولا اي. دونك هنا ديجا نلاحظ اول حاجه انه هذا سي لو فيرب avoir. avant و اي سي لو فيرب avoir. داكوغ. دونك هنا نلاحظ بلي سي لو فيرب avoir. ديما حط الانفينيتيف تاع لو فيرب تاعك قدامك هكا باه تسهل عليك الفهمه. تروح هنا نو راح تلقى نو وراح تلقى جو. دونك تشوف نو انت تكون ديجا حافظ لو فيرب افوار بلي نو زافون. دونك ها هي افون تعاود تنقلها لهنا.
وعندي دونك افون راني حطيتها هنا، تبقى لي اي هي جي. نتاك حافظوا ديجا لو فيرب افوار. جي، اي، tu as, as, il a, nous avons, vous avez. لي مش متأكد من روحو ديما يكتب، يدير ورقة جانبية ويكتب لو فيرب افوار قدامه هكا باش تسهل عليه الإجابة. دوكا نروحو للتمرين السادس. كومبليت معناها أكمل بي، كومبليت بار، أكمل بي. مون ولا سون؟ ديجا هنا نلاحظ بلي مون و سون هما لي بوسيسيف اللي قريناهم. دونك مون راح يكون عنده علاقة مع جو، حاول انك تكتبها هكا مع روحك. و سون هي عندها علاقة مع الإيل ولا الآل، داكوغ، لأنه هذو المون و سون عندهم علاقة مع لي برونون بيرسونيل. مون يمشي ديما مع جو، و سون يمشي ديما مع الإيل والآل. دونك انا هنا عندي جادور، هاي ديجا عندي جو هنا. دونك واش راح نحط في رايكم، مون ولا سون؟ تري بيان. دونك قلنا لو مون يمشي مع جو، هاي مون تمشي مع جو. وهنا عندي إيل، دونك وينه اللي يمشي مع الإيل؟ هو السون ولا السا ولا السي. انا هو عطاني سون، دونك راح نحط سون. دونك هذا لو بوسيسيف يمشي مع لو برونون بيرسونيل. داكوغ، كنت انا ديجا درت في الدرس بلي جو عنده 3 بوسيسيف تاعو، تاع المذكر مون، تاع المؤنث ما، وتاع الجمع مي. داكوغ، دونك هذا ثاني، هذا شيما تقدر ديروه في الكوناج تاعك وتحفظه باش يسهل عليك الحفظ. عندك تو عنده ثاني 3 تاعو، طون للمذكر، وتا للمؤنث، وتي للجمع. داكوغ، وتزيد دير لو شيما تروازيام تاعك. الإيل ولا الآل ثاني عندهم 3 تاعهم، سون للمذكر، سا للمؤنث، وسي للجمع. دونك هذه لا بول تاعك الثالثة. هاو ديرهم في الكوناج تاعك وتحفظهم. جو عنده مون ما مي، تو عنده طون تا تي، إي لي آل عندهم سون سا سي. داكوغ، دوكا تروح لا برودكسيون إكريت. كومبليت لو باراغراف. بيان سور تا في السوجي تاعك باش دير كيما انا، هذا دير هذا ديرهم في وقت الأوساخ ولا لو برويون. Complète le paragraphe par le quartier, stade, la mosquée, une maison. Donc complète معناها أكمل. ديما نسطروا على السؤال باه نفهموش معناه. complète معناها أكمل. أكمل لو باراغراف بار باش تكمل بلو كارتيي. دوك سطر على الكلمات اللي عطاهم لك. عطاك لو كارتيي، عطاك ستاد، عطاك لا موسكي، وعطاك اون ميزون. دوك راح تروح تقرا الفقره وتشوف وين هي الكلمه. هنا الطريقه السهله انك تجرب الكلمات الكل، يعني توصل للفراغ. جابيت بيان سور لازم تقرا جابيت دون، وتحط الكلمات الكل تجربهم وتشوف. جابيت دون لو كارتيي ولا جابيت دون ستاد، ما تصلحش. جابيت دون لا موسكي، نسكن في المسجد، لا. جابيت دون اون ميزون، وي. دونك نبقى بين لو كارتيي و اون ميزون، هادو في زوج نقدر نحطهم يصلحوا في زوج. دونك انا نشوف جابيت دون، وبعد عندي ال سو سيتو. ال شكون ال؟ يعني اللي هدرت عليها هنا هي ال لو كارتيي ولا اون ميزون؟ تري بيان. دونك ال تعوض لي اون ميزون، دونك هنا راح تكون جابيت دون اون ميزون. فوالا باسكو ميزون بعد عوضناها بالال.
Elle se situe dans وهنا نزيد نوصل نقول dans le quartier ولا dans stade ولا dans la mosquée. Elle se situe يعني توجد هذه الدار توجد dans le quartier عميروش. يعني عندي عميروش ما تجيش مع لا موسكي عميروش ولا ستاد عميروش، سي لو كارتي عميروش. دونك ثاني كلمة راح تكون لو كارتي. Elle se situe dans le quartier عميروش. Ma maison se trouve en face du. Du معناها راح نحط من وراها اسم مذكر. أنا لو كارتي استعملتها، une maison استعملتها، بقات لي ستاد ولا موسكي. ستاد سي لو ستاد دونك سي ماسكولين، دونك دو تصلح معاه كلمة تكون ماسكولين. دونك هنا راح نحط ستاد الملعب. با لوان دو تبقى لي الكلمة الأخرى لا موسكي. دونك هذا النوع من التمارين انتبهوا مليح لهذه بارتيتيف، هما اللي يبينوا لنا واش نحطو. داكا دونك فوالا، دونك هكا كملنا لو سوجي تاعنا كامل تاع الكاتريام اني. كون تبعوا هذه الطريقه ما راحكمش راحين تغلطوا ان شاء الله بربي، ان شاء الله راحين تديو النقطه الكامله اللي هي على 10/10. دونك الا كان عجبتكم الفيديو لقيتوا بلي الطريقه مليحه ما تنساوش تابوني ولا كانكم جدد، وما تنساوش تخليو لنا جيم اعجاب وتعليق مليح ولا تعليق مشجع، وشكرا.